سلام، اهلين وسهلين، ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم مرة اخرى في قناتي. اليوم حبيت نشارك معاكم كسكسي بنت وريحه العراس كما يحب الخاطر، باللحم والحمص والزبيب فاير، كل كعبه واحدة و la sauce خاثر بنين عسل. كملي لي الفيديو حتى للاخر باش تستفادي منه. راح نجيب حاجة تكون شوية واسعة نخدم فيها. راح ندير راس تاع ثوم كبير وزوز روس تاع بصله متوسطين، حسب ال quantité تاع اللحم اللي راح ندير. راح ندير شوية لحم زايد. راح نزيد عليهم لفاح، درت عليهم تابل وكرويه، راح نزيد عليهم فلفل احمر مغرفه، فلفل اكحل وكمية تاع زيت. نزيد الملح ونزيد طماطم تاع البايض. نخلط كلش مع بعضاه بالشكل هذا كيما هكا. ما نزيد حتى اضافات اخرى باش يجي اللحم تاعنا بنين وما تجيش فيه اللفاحات ياسر. نجيب les morceaux تاع اللحم تاعي نحطهم ونحاول اني نغمسهم فك اللفاحات هذيك كاملة ونخليهم حتى واحد الساعة ولا ساعتين، على قد ما يشربوا اللفاح على قد ما يجوا بنين. وكيما انا راح نخليهم ليلة كاملة ويوم وغدوه من ذاك راح نطيبهم. من بعد ما خليت اللحم تاعي يشرب لفاحاته مليح، من جهة نجيب الكسكسي تاعي. درت شكاره تاع كسكسي كامل sachet، درت عليها الملح، كمية تاع زيت، نخلط كلش كيما هكا في بعضاه بالزيت. بعد ما درت له الزيت نزيد له الماء، نبقى نرش فيه وهو يشرب بالشكل هذا. نخليه نعمره مليح بالماء، ما تخافيش منه الكسكسي الرقيق هذا. ومن بعد نحلو بالشكل هذا ونحطه يفور. كي يشرب مليح وين يشرب خلاه الماء ذاك نحلو بالشكل هذا ونحطه يفور. نبدا درك نوجد la sauce تاعي في برمه كبيرة حسب ال quantité تاع اللحم تاعي ولا الكيكوطه. ندير الماء نخليه يغلى مليح، خاطرش قلنا البنه تاع العراس اكيد راح نديروها بالشكل هذا، ما راح نقلو اللحم ما والو. نديرو الفلفل هذا الاحمر، كل واحد كيفاه يحب، يحب الحار كاين اللي ما يحبش. ونبدا نحط في هذوك les morceaux تاع اللحم اللي déjà يكونوا شاربين الفاحات، ريحتهم اصلا راهي بلي راهم شاربين الفاح مليح. الكسكسي تاعي déjà فار الفوره الاولى، نحلو كيما هكا بال fouet، طريقه تسهل عليكم. نعاود نزيد نرشو ونعاود نفورو ونعاود كيما هكا المراحل هذه حتى ما مرتين ولا ثلاثة حسب ال quantité تاعك. وين يبدا يبيض مليح ويبدا يطرى صايطاب، خلاص يكون واجد معانا. نخليه يشرب ونعاود نفورو. la sauce ثاني راه وجد معايا، نحيت له اللحم والحمص على جهة، وين بدا يخثر طيشت ليه القرون تاع الفلفل. شوفوا راهو خاثر والريحه والبنه واش راح نقول لكم. درك نوجدوا معاكم في الصحن نشوفوا النتيجة النهائية. زاد وجد الكسكسي تاعي كل كعبه وحدها، نحيت اللحم من على جهة درك نزين بيه، والحمص فورت شوية زبيب ثاني نزين بيه. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنسونيش بالدعم في القناة.